شاعرنا القادم حضورنا الكريم أعزائي المشاهدين هو الشاعر علي بن جبر الشلوي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. باسمي ونيابة عن الشيخ علي بن عايش حضرنا مشاركين ومباركين، نقول فرسان هذه الليلة بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. صلوا على رسول الله. يا مالك الملك يا منشى السحاب الثقال، يا خالق السبع يا محصي مجراتها، ما خاب عبد على بابك كثير السؤال، والنفس لرضاك يحرمها ملذاتها. أطلق خيال الفكر يم القراح الزلال، واعط القريحة مقاصدها وغاياتها. والشاعر اللي ما حلق في حدود الخيال، لبد دروس العرب تلحقه شرهاتها. وقفت موقف فخر يا مكرمين السبال، من دون كابر بني عمي وساداتها. في حلة اللي لهم في الطيب مضرب مثال، عشاقة المستحيل بطيب ناهاتها. وقفت موقف فخر يا مكرمين السبال، من دون كابر بني عمي وساداتها. في حلة اللي لهم في الطيب مضرب مثال، عشاقة المستحيل بطيب ناهاتها. سلام ملاح برق في عروض الخيال، تشفق عليه البدو وتسوق نوقاتها. يا سبيعي أهل الثلاث معربين الخوال، مواقف يظهر التاريخ لإثباتها. ما يدرج الغلب للغلبة زحول الرجال، ما خلقوا ولا على الدنيا وصكاتها. الله من روس قوم ما تهاب القتال، واليوم صفق الهبوب يطير رفاتها. من دقلة سبيع لا شاشة ونهار النزال، ما تقدر القوم منحاها ودقلاتها. مروين حد السيوف مخضبين السلال، قدام تعطي السعودية بطاقاتها. مروين حد السيوف مخضبين السلال، قدام تعطي السعودية بطاقاتها. الطيب فيهم وراثة والكرم لا يزال، وغياب الأبطال لا يعني نهاياتها. الشيخ فراج بن ضبان وافى الخصال، على ظنون الرجال وعندها قواتها. الشيخ فراج بن ضبان وافى الخصال، على ظنون الرجال وعندها قواتها. من لا فعل مثله يخلي لغيره مجال، ما كل شيخ الرقى العليا وهاماتها. جينا هدفنا نشارك في مقام الرجال، وميصار روس الأشاوس في محلاتها. باسم الشلاوة أهل العليا بليا جدال، عليكم زود. باسم الشلاوة أهل العليا بليا جدال، في حزة تدهش العالم براياتها. نرهي على الكايد المبعد عسير المنال، لقامت أهل العزاوي تندب أصواتها. والضيف والجار يلقى عندنا طيب فال، وعدونا نحرم عيونهم نسباتها. في بيرق الشيخ بن عايش زبون الجزال، عليكم زود. في بيرق الشيخ بن عايش زبون الجزال، وضح النقا ما أخذ العالم بغراتها. وقفت موقف فخر يا مكرمين السبال، من دون كابر بني عمي وساداتها. في حلة اللي لهم في الطيب مضرب مثال، عشاقة المستحيل بطيب نهاتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.